فاجأنا نوعا ما لانه كان عنده des contacts في اوروبا، واكد هو على les contacts تاعو في الصين، وين كان عنده عرض مالي كبير، ولكن السوداني فضل انه تقريبا نقولوا ينهي مشواره الاحترافي في كرواتيا في دينامو زاغرب. 2021 امضى على عقد، اصبح الان اغلى لاعب في البطولة الكرواتيه. قال بلي انا مرتاح والدراهم ماشي كل شيء. قال لك انا باش نروح la Chine، culture واحدة اخرى، امور كثيرة تختلف. هل انت مع تجديده في البطولة الكرواتيه، رغم أن الكثير يقول بلي هذا اللاعب ربما لو لعب في المانيا وين كانوا عنده des contacts، ولا في فرنسا على الاقل، يكون médiatisé احسن؟ c'est vrai، انا في بلاصتو soit نغير فريق، كل واحد على quoi c'est des caractères. انا في بلاصتو نغير فريق، نجي لفرنسا من جهة l'OM وهذوك الجوايه، او un autre pays كيما البرتغال، اسبانيا، وين يبان. لعب هو déjà في البرتغال. وين يبان، parce que هنا ما ماناش نشوفوه، ماناش نعرفوه. انا ليا باش نريح في la Croatie نروح للصين نعمر دراهمات bien، نعرف بلاد واحدة اخرى، ثقافة واحدة اخرى، تقاليد واحدة اخرى، نعيش une expérience وندخل une retraite dorée. بصح لو كان يروح la Chine ممكن يفقد مكانه في المنتخب الوطني. c'est un choix. c'est un choix، على بالي c'est un choix، ولكن الفريق الوطني، شوف، imaginons que عندك، انا ليا عندك 10% chance باش تكاليفيا المونديال. 2018. c'est difficile. imaginons ما تكاليفياش المونديال. كاين Coupe d'Afrique 2019. Coupe d'Afrique c'est pas comme la Coupe du monde. Coupe du monde، صح. pareil. واضح.